اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهم، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهم، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهم، لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. لك الحمد كالذي نقول وخيرا